لكن الآن هو كل شيء الآن هو قابل للإضافة وتعديل النصوص وتعديل الألوان وتعديل كل شيء. مشروع جميل وتعليمي ومن 48 سلايد نتعلم كيفية الهوية البصرية للمشاريع الاعتيادية. هذه أشكال BNG مفرغة، لاحظ هذه كلها أشكال مقدمة بالمجان تمام لحضرتك. نفس الشيء لاحظ هون كمان عندي كتير من الأشكال تمام، وهذه كمان كتب كمبيوتر، هاتف، معلم تمام. كل هذه صور وأيضا أيقونات رائعة جدا جدا جدا. كل هذه عبارة عن أيقونات مجانية يلي عم يعاني من موضوع الوصول إلى أيقونات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم يا أصدقائي بأحمد صالح. وفي لقاء كان على بناء على طلب السيد محمد من أحد أبرز المنتسبين والمشجعين لأحمد صالح في الاستمرار على صناعة المحتوى في برنامج مايكروسوفت باوربوينت، وطلب إذا كان في عنا مواقع بديلة عن باوربوينت. هذا كان بند من بنود السؤال. والأمر الثاني مصادر أخذ منها الهوية البصرية ونستفاد منها في موضوع تصميم قوالبنا على برنامج باوربوينت. أو كان السؤال هو أعمق من ذلك، كيف ممكن أنا أصل إلى شيء يغذي مخيلتي في موضوع واستفاد منه سواء كانت مصادر عربية أو أجنبية، واستفاد منه في كبدائل في موضوع إنتاج الأفكار على برنامج باوربوينت. فأنا رح أقدم سلسلة فيديوهات حول هذا العنوان وأزكيكم وأقدم لكم البدائل والمصادر لحتى تساعدكم في تحقيق المبتغى في إنشاء العروض التقديمية على برنامج باوربوينت، وكل حسب مجاله واختصاصه. فبدي أبدأ معكم بلقاء اليوم عن أهم المواقع يلي من خلالها بقدر أحصل قوالب مجانية، على الأقل إني أنا أتعرض كيف اشتغلوا وصمموا مشاريع باوربوينت، أشوف نماذج سواء كانت تقنية أو كانت تعليمية أو كانت تسويقية أو كانت بروفايلات شركات أيا يكن، لكن إني أنا أعرض نفسي بداية للبدائل، وهذه هي الخطوة الأولى. فبلقاء اليوم رح يكون هذا محور الحديث، كيف ممكن أتجول ضمن هذه المواقع، كيف أحمل عرض تقديمي وكيف أقوم بالتعديل عليه. طبعا أصدقائي قبل ما نبدأ تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، تجزى عني كل خير إن شاء الله. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. أصدقائي بداية رح يكون في عندكم في صندوق الوصف رابط لفيديو قدمته من فترة بيتكلم عن كيفية الربح من الباوربوينت، وهو عبارة عن دليل كامل للتعرف على كافة المزايا في برنامج باوربوينت. هذا الفيديو يلي محتاج الخطوات الرئيسية والخطوات الأساسية أو يتعرف على البرنامج يتابع هذا الفيديو. الفيديو طويل شوي لكن هو مقسم إلى محاور. هذه هي المحاور كلياتها بدءا من مقدمة البرنامج تمام، ولتشغيل البرنامج وتغيير الواجهة أو اللغة وشرح الواجهة، وانتهاء بكيفية الربح المادي من العروض التقديمية في برنامج باوربوينت. رح يكون في عنا في صندوق الوصف المواقع البديلة عن باوربوينت، وهيدا رح يكون في عنا فيديو مخصص بيتكلم عنها. وعندي اليوم هي المواقع اللي أنا بقدر أحمل منها قوالب باوربوينت احترافية ومجانية. هذا محور لقائي معكم اليوم. طبعا الموقع الفري BBT تمبليت، هذا الموقع واقف على ما أعتقد من الصفر، مش شغال حاليا، لكن راح أشرح المواقع الأربعة البديلة. رابط المواقع كليتها مع رابط هذا الفيديو رح تلاقوه بوصف الفيديو إن شاء الله. ورح نبدأ مع بعض بالموقع رقم 1 All BBT. هذا الموقع بصراحة جميل للغاية. بتلاحظ بالأعلى في عندك تقسيمات All BBT، يعني كل الأنواع والأصناف والتاجات إن صح التعبير، كل الأقسام تمام يتم استعراضها بالنقر على هذا المفتاح. عندي مثلا بزنس للأعمال، عندي كمبيوتر، عندي education تعليم، ميديكال طبي، نيوتشر طبيعة يعني. فبتشوف مخططات مثلا في كتير من الأقسام. خلني على سبيل المثال أنتقل إلى الشارتس اللي هي مخططات، فرح استعرض لي ملفات باوربوينت قدمت مخططات بيانية بهذه الجمالية. تمام يا أصدقائي، بكل بساطة رح أنقر على أحد الأشكال
تمام. وراح ننزل الأسفل شوي بنشوف في عندي وصف كامل، وعندي السلايدات مصور لي إياهم، وعندي كل يعني الشروحات هو شارح لي إياها. رح نصادف عندي مفتاح موجود مكتوب عليه click here to download this BBT template، يعني انقر هنا لتحميل ملف باوربوينت أو قالب الباوربوينت. راح انقر لمرة واحدة، بختار مسار وانقر على المفتاح save. رح نعطيه عرض في المجلد وبنقوم بتشغيل الملف يلي نحن حصلنا عليه، ورح نشوف الموضوع ولا أجمل من هيك. أول شيء طبعا نحن بنعطيه enable editing، يعني تفعيل أو تمكين المحتوى للتعديل، وبصير معاك القالب جاهز للعمل. طبعا هو عندك عبارة عن سلايد واحد فقط لا غير، أيقونات، تمام. الشكل جاهز وكل شيء هو قابل للتعديل، العنوان، المخطط، كل شيء قابل للتعديل. بإمكاننا في المخطط ننقر باليمين ونختار edit data حتى نحن نبدأ بتعديل البيانات الموجودة كمخطط بياني، ويتم إظهاره بالطريقة اللي هو معروض عليها. باختصار قمنا الآن نحن بتحميل ملف باوربوينت، تمام، ببساطة عبارة عن مخطط، وفيك تشوف العشرات والعشرات والعشرات من النماذج والقوالب المجانية لأي تخصص كان. خلينا نشوف على سبيل المثال، خلينا نشوف مثلا education التعليم، ونشوف كل شيء تم تقديمه في المضمار التعليمي. طبعا هو لاحظ كاتب لك هون فري يعني مجاني، وعندي هون 48 سلايد، يعني هذا مشروع متكامل يحتوي 48 شريحة، أيضا 48 شريحة فري. لاحظ كل هذه عبارة عن قوالب ضخمة ومجانية بالكامل. طيب طبعا هون عدد الصفحات، فينا انتقل للصفحة رقم 2 و3 واشوف تكملة الشرائح وتكملة الدروس. خلني انقر على احدهم ونقوم بالتحميل ونشوف المصداقية بهذا الموقع. تمام. طبعا هون يعطيني مثل سكرين شوت، لقطات شاشة يستعرض لي فيها كل الشرائح الموجودة. اذا عجبني هذا القالب رح نبحث عن مفتاح الداونلود، كليك هير تو داونلود ذيس BBT template. رح انقر لمرة واحدة، بحدد المكان وانقر على المفتاح سيف لحتى يبدأ بالتحميل. ولاحظ هو عبارة عن لحظات وقام بتحميل الملف أو العرض التقديمي. رح نشغل العرض التقديمي ونبدأ باستعراض المحتوى ونشوف يا ترى هو قابل للتعديل ولا لا. نعطي enable editing أي تمكين المحتوى، تمام. طيب هذه الشريحة الأولى، عندي النص قابل للتعديل. الصورة أو الصور، صورة مفرغة، ممتاز، وهي الصورة مفرغة، رائع جدا، تمام. وهذه شفافية موجودة، تمام. وهون أيضا في عندي ارتباطات، في عندي كل شيء. الشريحة رقم 2 كل شيء قابل للتعديل، وهذه صور أيضا على ما أعتقد إذا كان في عندي صور مفرغة تانية أو الباك جراوند، هي عبارة عن صورة جاهزة، تمام. طيب نفس المبدأ، هذه عبارة عن صور جاهزة بالخلفية، عبارة عن صور جاهزة بالخلفية، تمام. لكن الآن هو كل شيء الآن هو قابل للإضافة وتعديل النصوص وتعديل الألوان وتعديل كل شيء، تمام. بكل بساطة مشروع جميل وتعليمي، ومن 48 سلايد ممكن أنك تأخذ أنت تتعلم من هذه البرامج يلي صممت من قبل، تمام، وتم عرضها على هذه المواقع. نتعلم كيفية الهوية البصرية للمشاريع الاعتيادية، يعني إن صح التعبير. هذه أشكال BNG مفرغة، لاحظ هذه كلها أشكال مقدمة بالمجان، تمام، لحضرتك. نفس الشيء لاحظ هون كمان عندي كتير من الأشكال، تمام. وهذه كمان كتب كمبيوتر، هاتف، معلم، تمام. كل هذه صور وأيضا أيقونات، رائع جدا جدا جدا. كل هذه عبارة عن أيقونات مجانية يلي عم بيعاني من موضوع الوصول إلى أيقونات. أيضا الله كمان عندي هون أيقونات، وأيضا الكمالي بالملف الأخير، تمام. كلها عبارة عن أيقونات مجانية موجودة ضمن هذا المشروع. مشروع متكامل موجود عندي، لاحظ 48 سلايد، تمام، بكل تفصيلاته. ممكن تستفاد منه بالصوريات، بالتصاميم، بالمخططات، الانفوغراف، بالصور المفرغة، بكل شيء يخطر على بالك، وحتى تستفاد منه بالهوية البصرية وتعرف كيف الناس صممت هذا المشروع. خلينا نرجع ونشوف شيء آخر. أنا ما راح أطول بهذا الموقع كتير، وهذا بصراحة هو من أجمل المواقع، بالأخص بيقدم لك هون مشاريع متكاملة. بالأخص يعني لاحظ الموضوع التعليمي، هو أعطاني مشاريع فيها شرائح جدا بصراحة ضخمة ومكلفة حتى في تصميمها، تمام، تقدم لحضرتك بالمجان. خلينا ننتقل للموقع الثاني وأترك لحضراتكم موضوع حرية التجوال
ضمن هذه المواقع وعلى أقل من مهلكم، لكن أنا حريص أنه الفيديو ما يطول معنا كتير. الآن بهذا الموقع رح تشوف أنه فيها تصاميم جميلة جدا، لكن منها مأجور ومنها مجاني. طيب الآن نحن لو ضغطنا على فيو أول بيزنس، تمام، بي بي تي تمبليت، يعني كل القوالب الخاصة في بيزنس أو خاصة بالأعمال، هذه يعني الشرائح أو هذه التصاميم كلها مأجورة. فلو نقلنا على داونلود رح نشوف شو رح يطلب مني. قال لي 3 شرائح بحدود $10، وإذا بتحب يكون في عندك تحصل على شرائح بعدد معين تدفع $23، هو بحدود، لاحظ هون العدد 2618، تمام، 2618. ويمكن استعراض الشرائح أو سلايدات بالأسفل، تمام، تشوفون كلياتهم، تمام، وبأي مقاس بتحسن تختار الأبعاد 19 أو نسبة طول العرض، يعني حسب الشاشات اللي أنت حاب تعرض عليها. فيو أول سلايد، فأنت بتشوف كل السلايدات الموجودة فوق 2000 سلايد، 2618 ب $23. لكن بالأخير هو شيء مدفوع، يعني احنا بدنا ناخذ الشيء المجاني، تمام. ربما يكون في صعوبات في الموضوع الحصول على بطاقات بنكية، أو الناس ما بتحب تدفع فلوسها على هذه المواضيع، بالأخص في موضوع شيء اسمه تصاميم مجانية. هون في عندي شيء اسمه فري، لاحظ هون شو عندي، هون في مفتاح شو اسمه فري، خلني أنكر عليه، تمام، فبيعطيني فري باوربوينت تمبليت، وهذا يلي نحن محتاجينه، عبارة عن قوالب باوربوينت جاهزة. هون عندي المكتبة كاملة أو المعرض كامل بحسن إني أنا أشوفهم، تمام. لاحظ هون فري داونلود، فري داونلود، الله الله، ظهرت عندي الآن كل العروض التقديمية المجانية. شو المجانية؟ ربما أنا أحمل أحد العروض حتى أخذ منه الصورة، يعني مش موضوع العرض تقديمي كامل، ربما أنا أخذ صورة معينة أو فكرة معينة. خلني أختار مثلا هذا العرض، أنقل للمثال فقط للترجيب فري داونلود، حتى أمامكم نحن نشاهد موضوع المصداقية. فبيقول لك عندك هون 3 شرائح، تمام، فري، خلص انقر على مفتاح الداونلود، انت رح تبدأ بتحميل عرض تقديمي مكون من 3 شرائح. انقر على مفتاح السيف، الله، هو أعطاني طبعا ملف مضغوط، خلني أقوم الآن بفك الضغط عن الملف، هذا هو الملف. وبتلاحظ هو أعطاني شو هون، أعطاني صور جي بي جي، هذه صور جي بي جي، وأعطاني ملف الباوربوينت. شو أعطاني كمان؟ ملف الباوربوينت يلي بتضمن 3 شرائح، بعطيه تمكين المحتوى أو تمكين التحرير أو التعديل، وأنا بعدل بكل بساطة على مشروع بسيط في ملف بسيط عبر برنامج باوربوينت، تمام. انت شو بقى الان بتحب تعدل عليه او متاح لك، بتشوف تعديل على صورة، تعديل مربعات، نصوص، انت حر، لكن فقط هو الان متاح بالتعديل على النصوص فقط لا غير. لكن هذا الموقع تعلمنا كيف نحن ممكن نحمل من خلاله قوالب مجانية. وخلنا ننتقل الى الموقع رقم 3. طيب خلني انقل على العنوان واشوف الصفحة الرئيسية، هذه هي الصفحة الرئيسية. وليكن على سبيل المثال خلني احمل، محتاج اني اخذ هذه الشريحة، تمام، عبارة عن شريحة لاشوف اذا كان في عندي اكثر من شريحة بيقدم لي اياها كمخططات انفوجراف. جميل، خلينا ننزل ونشوف شو في معطيات. ممتاز. عم بيقول لك هون اذا انت حابب تحمله جوجل سلايد فبتنكر على هذا المفتاح. اذا حابب تحمل باوربوينت بابعاد 4:3 انكر على هذا. او اذا محتاج يكون يعني الشاشه العريضه هي الحديث الان 16:9 فبتنكر على هذا المفتاح. فهو مهيئ لك كل الاختيارات حسب شاشات العرض او حسب المنصه اللي انت عم تشتغل عليها. فبننكر نحن على بي بي تي اكس، يعني باوربوينت حديث بشاشه عريضه، انكر لمره واحده فمباشره رح يعطيني مكان للتحميل. انكر على سيف ومنقوم بعرض الملف وتشغيل الملف، ومنشوف شو ممكن احنا نعدل على هذا الملف يلي قدم لي اياه بالمجان. بنعطيه تمكين المحتوى، وبلاحظ هو مقدم لي 3 شرائح، شريحة أولى والشريحة الثانية طبعا اللون الباهت واللون الغامق. وهون في عندي ما عندي شيء، يعني بعض المعلومات وأصل الموقع. طيب هون بتلاحظ انه الأجزاء كلها، الله الله، الأجزاء كلها قابل للتعديل، ألوان، وعندك النص هون، تمام، وعندك الأجزاء يلي هون. ممتاز، إذا كل شيء عندي قابل للتعديل. فمنلاحظ أنه هذا الملف هو قابل للتعديل بكل مكوناته، لكن عدد الشرائح هو شرائح قليلة، وهو بيكلمني عن فكرة واحدة، تصميم انفوجراف فقط لا غير. تمام يا أصدقاء، خلينا نرجع إلى الخلف، وممكن تتجول وتشوف العديد والعديد من هذه النماذج. عندك بحدود 139 صفحة بيعرض لك فيها قوالب انفوجراف بهيدي الجمالية. عندك بالأعلى هون تصنيفات، إما قوالب مثلا، هذه القوالب، تمام، لاحظ هذه القوالب نحن كنا الآن للتو دخلنا عليها، هذه القوالب جميلة للغاية. لنشوف إذا كان في شيء منها مجاني أو مأجور.
تمام. خلني على سبيل المثال أنقر على هذا القالب ونشوف شو راح يعطيني. راح ننزل أسفل شوي ونشوف المعلومات الموجودة. هل ترى التحميل مجاني ولا مأجور؟ لاحظ حتى الهوية البصرية ونطاق الألوان كله موجود بشكل كامل. تمام. مع هذا الملف تلاحظ أنه نفس الخيارات كيف تحب تحمل هذا المشروع فحمله. خلنا نجرب ونشوف شو رح يعطينا موضوع التحميل. رح ننقر على سيف ونحمل المشروع وبيصل الانتهاء. رح نقوم الآن بتشغيل المشروع مباشرة يا أصدقاء. نعطي تمكين المحتوى، فهو عبارة عن مشروع جاهز ومجاني وقابل للتعديل بكل مكوناته، وعندي فقط 7 شرائح. طبعا حتى هون لاحظ هو أعطيك تدرجات اللونية اللي أنت ممكن تعمل عليها، وحتى أنواع الخطوط اللي ممكن أنت تحملها وتستخدمها. فالموضوع جميل بصراحة للغاية. نرجع مرة تانية ونرجع إلى الخلف كمان مرة تانية. فبتلاحظ انه في عندنا العديد اذا من الهويه البصريه اللي ممكن يقدم لي اياها البرنامج كمشاريع كامله ومشاريع جميله في برنامج الباوربوينت. ممكن يقدم لي العديد والعديد من النماذج والقوالب. ما بيسعفني الوقت اني استعرض امام حضراتكم يعني كل هذه المزايا ضمن كل موقع، فراح اترك لحضراتكم الوقت الكافي لحتى تستعرضوا كل المزايا وكل شيء ممكن تحتاجوه ضمن هذه المواقع. خلني اتوجه الى الموقع الاخير، هو fbbt.com، موقع جميل للغاية. راح نشوف أيضا شو في عندي كمان. ممكن أن أحمل مشاريع، وليكن على سبيل المثال هذا المشروع. أنقر على مفتاح داونلود يعطيني بعض الوصف، وعندي هون داونلود. تمام. أنقر لي مرة واحدة. تمام. هو أعطاني الآن مسار التحميل، فرح أنقر على ديسكتوب وأعطيه تحميل. هو أعطاني بملف مضغوط. راح نشوف الآن شو بيتضمن هذا الملف. راح نفك الضغط. تمام. ونشوف شو بيتضمن معنا. طيب خلينا نعطي تكبير للمصغرات. ممتاز ممتاز. هذه عبارة عن صور JPG، وهذا هو ملف الباوربوينت. راح نشغله ونشوف شو فيه إمكانيات قدم لي إياها. ممتاز جميل للغاية. طبعا عندك سلايد أول بيتضمن عبارة عن عنوان، السلايد الثاني عبارة عن تصميم انفوجراف قابل للتعديل. هذه البنل أو اللوحات وبتعدل النصوص كاملة وبشيء جميل للغاية وشيء فعلا رائع للغاية. بصراحة أصدقائي هذه المواقع يعني جميلة جدا جدا لكل المقاييس، سواء نحن حابين نتعلم من الصفر أو ناخذ قوالب جاهزة ونتقن مهارة التعامل مع الملفات وتعديل القوالب، أو نحن نتعلم العمل على الهوية البصرية، كيف ممكن أنا أعدل وأتعلم أساسا كيف تصمموا الهوية البصرية للمشاريع، سواء كانت بروفايل شركات أو كانت لتسويق المنتجات أو كانت تقنية أو كانت تعليمية أو كانت للطبخ، كانت بوسترات مصورة مثلا، لأي شيء أنا أعرض نفسي وأعرف إن كيف صمموا هذه الهوية البصرية. فبتلاحظ هون نطاق الألوان، هذه عبارة عن الهوية البصرية. لاحظوا الألوان اللي هون، الألوان اللي هون، هذه تسمى الهوية البصرية لكل مشروع. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوني من الدعم وتجزوا عني كل خير إن شاء الله. وأذكركم في موضوع الدبلوم المتكامل في تصميم المحتوى التفاعلي عبر برنامج باوربوينت ولإنشاء وتصميم المشاريع الاحترافية. راح يكون موعدنا قريبا إن شاء الله، ورابط الدعوة لحضور الدبلوم أو التسجيل في الدبلوم راح يكون أيضا مضمن في صندوق الوصف. أترككم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.